دابا انا المشكل ديالي كنت جيت عندك واحد 4 سنين هادي وكنتي قلتي لي مازال غدير الدار ودير الطوموبيل وغتلعب بالفلوس. ايوا. الحمد لله، درت الدار ودرت الطوموبيل. ايوا شتي، جيتي عطيتينا 400 ريال وقضى الله الغرض ديال النية وبات مع الحيه. الحمد لله. اش حب الخاطر اليوم؟ دابا اللي حب الخاطر اليوم هو باقي ما لعبتش بالفلوس. عندك شي خبر على اللعب؟ باغي نلعب، والله العظيم لا واقف. خويا، ان صلاة الفجر عندها واحد المفعول غريب عجيب، الدعوة ديالها مقبوله. سبحان الله العظيم. توضا خويا وتصلي، كل شيء باذن الله، لا يعلم الغيب الا الله. لا يعلم الغيب الا الله. باش عرفتيني غندير الدار وندير الطوموبيل؟ وراه باين، جاي عندي يلاه خدام، باقي داير التشويكه وفرحان براسك، راه باينة غتدمر وتخدم ودير الدار والطوموبيل بحال كلشي. انا برهوش انا دابا، ياك؟ لا، كنتي برهوش فاش جيتي، دابا بعقلك، دابا الله يسر عليك، دابا تلعب اخويا. الدار والطوموبيل بعدا درتيهم طبعا؟ crédit crédit، غارق غارق غارق. بحال واقف. بحالك بحال خوتك المغاربه، ما تعصبش، دابا يسمعوك الناس يمشيو بحالهم.